شركة المهندس منسي لماكينات وخامات تعبئة وتغليف تقدم لكم ماكينة لحام أكياس موديل 308. المكنة عندي بتشتغل على كهرباء البيت العادية 220 فولت. المكنة عندي بظبط درجة الحرارة على حسب خامة الكيس اللي أنا شغال بيها. زي ما احنا شايفين هنجرب منتج عملي على الماكينة. بمجرد ما نضغط على الدواسة ثانيتين تلاتة الكيس بيتعمل معايا زي ما احنا شايفين اللحام. تمام. زي ما احنا شايفين جرب. ممكن نجرب اي منتج رز او مكرونه او حبيبات او سوائل زي الميه زي اي سائل زي ما نجرب بيه. نبدأ نعمل تجربة على الميه نشوف قوة اللحام. مجرد ما نضغط على الدواسة في ثانيتين او تلاتة ادي اللحام واضحة وزي ما احنا شايفين مفيش اي تسريب. ماكينة لحام اكياس موديل 308 عرض الفك 45 سنتي مقدمة لكم من شركة مهندس منسي للماكينات وخامات تعبئة وتغليف. شرح جمال عبد الحميد باب الشعرية.